بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناة فلاحة وتربية مواشي. ما تشاهدونه حاليا هو آلة الحش التي اشتريتها منذ حوالي شهر. آلة لحش الفصة ومختلف حشائش. المهم بغيت نشارك معكم المعلومة هذه، ونشارك معكم الآلة هذه باش تشوفوها. هو من نوع كراون. كراون normalement راهي ماركة عالمية معروفة في هذه المنتجات، من هذا المقبض اللي نشعلوها به، هي تشعل من هذا الخيط، وتخدم ب l'essence. Réservoir تاعها هذا المقبضين تاعها، ومن هذا ال disque الشفرة اللي تخدم بها قدروا كيما هكا. المهم آلة ممتازة، كاين اللي يبغي يخدم بالخيط وكاين اللي يبغي يخدم بال disque. أنا صراحة نخدم بال disque هذا، وراني وضعت لكم فيديو عملية الحش كيفاش تم. هذه الناس اللي سقسوني شريتها ب2 ملايين. المهم تساعد بزاف، خير من الحش اليدوي بالمنجل. الناس اللي عندها قطعان صغيرة ولا عندها تساعدها بزاف. هنا بعد ما حشينا حشو الصباح ولا مندوب والمساء نرفدوها نمدوها للحيوانات تاعنا. بس نخلوها تجف شوية. الناس اللي سقسوني نوع الفصة، الفصة هذه من نوع سبيد كاليفورنيا، مومو أمريكية المنشأية. طيب. المهم ما تنسوش الدعم والاشتراك تاع الصفحة ضغط على زر لايك لتشجيعنا على تقديم المزيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.